كنت خارج مع مجموعة من أصحابي في مول، وبعد كده واحدة سألت صاحبي سؤال بالإنجليزي فهو معرفش يجاوب. طبعا صاحبي ده استاء جدا وقال لي الموقف محرج جدا، وأنا لازم أتعلم إنجليزي واديني المصادر، وعايز أتعلم إنجليزي في أقل من شهرين. وفعلا اديته كل حاجة هو محتاجها، وبعد شهرين سألته لقيته ما عملش حاجة. إيه السبب إن هو ما عملش حاجة؟ وليه خد القرار في لحظتها لكن ما نفذش؟ ده اللي هنتكلم فيه في فيديو النهاردة. إزاي تتعلم مهارة فعلا تعمل لك فلوس رائعة جدا اونلاين، لكن انت نفسك تعمل ده ومش عارف. فهنعرف ليه انت نفسك تعمله وليه انت مش عارف، وازاي تتغلب على الشعور ده. لو انت مهتم بالموضوع خليك معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم. لو أول مرة تشوفني أنا أحمد ممدوح، والقناة بتهتم بتطوير مهاراتك في صناعة المحتوى عشان يكون عندك بيزنس أونلاين. ممكن تشترك في القناة لو عجبك المحتوى، وإن شاء الله بإذن الله تستفيد منه. كلنا نفسنا نتعلم مهارات كتيرة وحاسين إن مفيش وقت، لكن الحقيقة غير كده، وفي وقت كتير بس أنت اللي مش عارف الطريقة الصحيحة لتعلم أي مهارة. لازم تعرف إن أنت مهاراتك الحالية هي تساوي دخلك، فأنت عايز تزود دخلك زود مهاراتك. الموضوع بسيط جدا، لكن كلنا نفسنا نعمل ده وما بنحققوش. أصحابي بيستغربوا من المهارات اللي أنا اتعلمتها لوحدي من مونتاج ويوتيوب وتصميم ومواقع وكورسات وإنجليزي، وبيقولوا لي بتجيب وقت لكل ده منين؟ طبعا أنا مش بتباهى إن أنا بعمل كده، أنا بديك مثال عشان تعرف إن في وقت لكل حاجة، لكن أنت اللي مش عارف ترتب الوقت بتاعك. ده غير ان انا اصلا شغال مهندس وبشتغل اكتر من 10 ساعات في اليوم، فاللي باقي لي في اليوم ما بيبقاش وقت كتير عشان اشتغل فيه على صناعة المحتوى، لكن الحمد لله بقدر انظم وقتي بشكل كويس. طيب ازاي بقى نقدر ننظم وقتنا وفعلا نتعلم مهارة تساعدنا ان احنا نزود الدخل بتاعنا؟ اهم حاجة لما تيجي تتعلم مهارة لازم تكون عارف ومحدد بوضوح ليه انا عايز اتعلم المهارة دي. لو انت مش عارف فانت مش هتكمل، وده اللي حصل مع صاحبنا، ان هو مجرد بس موضوع لحظي، هو اتضايق من موقف معين فخد القرار في الموقف ده. وطبعا بعد كده لما قعد لقى ان في مجهود عايز يبذله ووقت كبير عايز يشتغل على الانجليزي عشان يقدر يطور نفسه، وللاسف طبعا مفيش دافع قوي يخليه يعمل ده، وعشان كده هو ما كملش. تخيل معايا كده لو انت في شغلك قالوا لك ان انت لو ما اتعلمتش انجليزي فانت مش هتبقى موجود في الشركة وهتترفد بعد 3 شهور، فانت هتعمل ايه في الوقت ده؟ طبعا كده اصبح في دافع قوي جدا ان انت تتعلم انجليزي، وبالتالي هتتشقلب وهتشوف محاضرات اونلاين وهتجيب مدرس وهتعمل كل شيء تقدر تعمله عشان تتعلم المهارة دي. وبالتالي انا عايزك لما تيجي تتعلم مهارة جديدة تحط دافع واضح وهدف قوي جدا عشان ان شاء الله باذن الله تقدر تكمل فيها. وفي الخطوات اللي جايه هنعرف بالظبط ممكن نخلي الموضوع سهل ازاي. انا عايزك تشوف الاعلان ده كده وتقولي رايك فيه عامل ازاي، وفعلا هل انت ممكن تتعلم انجليزي بسبب اعلان زي ده ولا لا؟ Can you give me one slide? Only one? Is it enough? I think one is enough. Okay, give me one. عشان تعرف الفرق بين سلايس وسلايد سجل في كامل. طبعا موضوع فيديو النهارده ان احنا عايزين نعرف نتعلم صناعه محتوى ازاي، ونقدر نعمل منها بيزنس يكون ناجح باذن الله. والخطوات هتكون بسيطه ومش هتحتاج 5-6 ساعات في اليوم عشان تعمل ده، انت مش محتاج اكتر من ساعه او 2 حسب وقتك، وده اللي هنعرفه ان شاء الله في الخطوات اللي جايه. اول حاجه عشان تتعلم صناعه المحتوى لازم تحدد هدفك. انا عايز اتعلم صناعه المحتوى ليه؟ عايز اعمل قناه على اليوتيوب، عايز اعمل بيزنس، عايز اعمل الاتنين مع بعض، عايز اعمل صفحة على الفيسبوك. المهم وضح الهدف النهائي بتاعك. وطبعا انا ما بعملش قناة على اليوتيوب او صفحة على الفيسبوك وده الهدف النهائي، لا، الهدف اللي بعده ان انا عايز اعمل ارباح جيدة، وكمان اساعد الناس اللي بتتفرج عليا، او يكون المحتوى بتاعي هادف ومفيد. فده الهدف اللي لازم تكتبه وتحطه قدامك فعلا واضح، عشان خاطر كل ما تلاقي نفسك كسلت ومش قادر تعمل المهام اللي انت حطيتها لنفسك تشوف الهدف ده فتفتكر النتيجة النهائية وتعمل اللي وراك. طبعا لو عايز هدف اقوى وافضل، لو قلت ان انا عايز اتعلم مهارة صناعة المحتوى عشان اساعد الناس اللي هي محتاجة الموضوع ده، فممكن اعلم الناس، ممكن اقدم لهم خدمات، ممكن اساعدهم في قنواتهم. شايف الهدف بقى افضل كتير ازاي؟ وبقى فعلا اسمى، بقى في خدمة للناس. انا مش بعمل ده
عشان اساعد نفسي في الاول، لا انا بعمل ده عشان اساعد الناس. وصدقني هتلاقي الارباح والفلوس جايه لك من كل مكان بسبب ان انت بس غيرت تفكيرك في موضوع الهدف النهائي بتاعك. ليه انا بقول لك حط ورقه وحط الهدف عليها؟ الدراسات اثبتت لو انت حطيت الكتب قدامك فانت هتقرا بنسبه اكتر 80% من ان الكتب تكون موجوده بعيده عنك. انت متخيل الفرق؟ بسيط جدا لكن فرق جدا في النتيجه. بعد ما حطيت هدفك واصبح واضح بالنسبه لك، ابدا اكتب بقى ايه الخطوات اللي انت المفروض تعملها عشان تشتغل على الهدف ده وتحققه باذن الله. اول خطوه قلناها ان انت المفروض تتعلم صناعه محتوى. طيب تتعلم صناعه محتوى ازاي؟ انت ممكن تكون بتشتغل او انت في الكليه وما عندكش وقت. تعمل ده ازاي؟ المشكله ان احنا لما بنيجي نبدا حاجه بنبدا اجريسيف جدا، يعني بنبدا ومستعجلين على النتائج وعمالين نشتغل بسرعه ونحاول نستوعب كل حاجه بسرعه، وده ما بيحصلش. خليك تبدا بدايه بسيطه. لو قريت كتاب اسمه لين ستارت هتفهم انا اقصد ايه. الكتاب ده فعلا بيقول لك ابدا خطوه خطوه واعمل حاجات بسيطه في اليوم توصلك لهدفك بعد كده، بعد شهر، بعد 2، بعد 3. انا في رايي انت محتاج مش اقل من 3 شهور ل6 شهور عشان تتعلم فعلا مهاره صناعه المحتوى. ايه محتويات مهاره صناعه المحتوى؟ ان انت لو هتظهر بنفسك فانت تقدر تتكلم، ما تخافش من الكاميرا. الحاجة التانية ان انت تقدر تعمل مونتاج للفيديوهات بتاعتك. الحاجة التالتة طبعا انت اكيد تقدر تصور الفيديوهات دي او تقدر تجيب فيديوهات مجانية وتجمعها بشكل جيد عشان توصل الفكرة بتاعتك. يعني مجموعة المهارات دي تبدأ تتعلمها واحدة واحدة، وهتلاقي على اليوتيوب حاجات كتيرة وكورس يوتيوبيات هيساعدك ان انت تقدر تعمل ده بشكل سهل جدا. طيب دلوقتي لو انت حددت المهام بتاعتك وحددت الحاجات اللي المفروض تتعلمها، تبدأ تجيب ورقة وقلم كده وتكتب انت هتعمل ايه في يوم ايه. يعني مثلا انا يوم السبت اللي جاي انا هبدأ اتعلم مهارات المونتاج وهبدأ اتعلم 3-4 برامج. طب انا مش عارف، ابدأ اسأل اليوتيوبرز، ابدأ ادور في المنتديات. المهم اوصل عن طريق الفيديوهات للحاجات اللي انا اقدر اتعلم منها والمصادر، وبعد كده ابدأ اتعلم وطبق بايدك. الموضوع مش صعب يا جماعة، لكن الموضوع فعلا محتاج ان انت تطبق بشكل يومي وتشتغل على الحاجة بتاعتك بشكل يومي، وان شاء الله بإذن الله هتتعلم وهتكون رائع جدا في صناعة المحتوى. طيب ممكن تقول لي انا دورت على اليوتيوب وما لقيتش اي حاجة ومش عارف اوصل لاي حاجة. خلاص، في ناس كتيرة يوتيوبرز عاملين كورسات ورائعة جدا. مش بتكلم على كورساتي، انا بتكلم على كورسات ناس كتيرة عاملين كورسات رائعة جدا تقدر تستفيد منها. روح دور على الكورسات دي وخد كورس واحد، وبما انك دفعت فلوس في حاجة فانت غصب عنك هتلتزم وتحاول تستفيد منها بقدر المستطاع. ممكن تقولي ان انت ما عندكش وقت ان انت تقدر تتعلم المهارة لان انت بتشتغل اكتر من 10 ساعات ولا 12 ساعة في اليوم، وفعلا ما عندكش وقت نهائي. لو جينا نحسبها كده مع بعض، انت بتقعد على السوشيال ميديا قد ايه؟ بتروح شغلك في وقت قد ايه؟ بترجع من شغلك في وقت قد ايه؟ بتنام قد ايه؟ صدقني ما تقوليش وما تقنعنيش ان انت مش هتقدر تطلع ساعة او ساعتين في اليوم. الموضوع التزام فقط مش اكتر. لو انت التزمت فعلا وثبت العادة دي، صدقني هتلاقي وقت وهتقدر تعمل اللي انت محتاج تعمله. اكتب كل يوم انت هتتعلم ايه وتطبقه بشكل يومي، واوعى تعدي يوم لحد ان شاء الله ما تحقق الهدف بتاعك. هسيب لك ملف في كل المهارات اللي انت محتاج تتعلمها عشان تبقى محترف في صناعة المحتوى، وجدول كده بسيط يساعدك بإذن الله. لو انت فعلا اتعلمت بقى بعد ما عملت الجدول ده ونفذته، ابدأ اعمل محتويات مجانية للناس وحط ده على صفحة الفيسبوك وعلى اليوتيوب، وقول ان انا ممكن اعمل لك مونتاج للفيديوهات بتاعتك بشكل مجاني، وخد 10 15 20 واحد على قد ما تقدر، والناس دي ابدأ اعمل لهم شغل بشكل مجاني. بس فعلا تكون قادر تعمل شغل وتكون خلاص وصلت لدرجة ان انت شاطر جدا في الموضوع، وابدأ اعمل لهم الشغل ده. وبعد ما تخلص الشغل ابدأ اطلب منهم ريفيو، سواء فيديو سواء صوتي سواء كتابة، وابدأ حط الكلام ده على صفحة الفيسبوك وعلى اليوتيوب، وبعد كده كمل معايا في الخطوات اللي جايه. كمان ممكن تروح ليوتيوبرز زيي يعني في نفس حجم قناتي او اكبر وعندهم ملايين المشتركين، واعرض عليه خدماتك. وصدقني لو انت دخلت على عدد قنوات كبير وحاولت، هيجي لك ناس فعلا يقولوا لك قدم لنا الخدمه دي، ويبقى انت كده مسكت اول خيط للبيزنس اونلاين. انت تقدر ببساطه جدا على اي قناه تدخل على صفحه الهوم بتاعتها، وبعد كده على لمحه او اباوت، وبعد كده تدخل على الايميل، هتلاقي ايميل الشخص. وفي الغالب معظم اليوتيوبرز بيكون سايبين وسائل التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف تحت اي فيديو، فتقدر توصل لهم باي طريقه والموضوع هيكون سهل. الخطوه بقى اللي بعد كده، بعد ما انت فعلا بقى عندك مهاره وبدات تستخدم المهاره دي وتقدم خدمات للناس، تعمل ايه؟ المفروض ان انت تبدا تتحرك وتروح لموضوع التسويق
عشان تعرف تسوق لنفسك وتتعلم مهارة التسويق. وطبعا يعني الموضوع كتير جدا وموجود بشكل مجاني وبشكل مدفوع، فالموضوع مش صعب، لكن انت محتاج تسوق لنفسك عشان تبدأ تتحرك، لان انت بتعمل الحاجة دي بإيدك. بعد كده المفروض ان انت تبدأ تجيب ناس او تيم معاك 1 أو 2 يساعدوك وانت تتفرغ لموضوع التسويق. وعايز اقول لك ان المهارات اللي انت وصلتك لان انت يكون عندك بيزنس مش نفس المهارات اللي هتكبر البيزنس بتاعك. محتاج تتعلم شوية في التسويق مش بشكل مكثف، ولو ما تعرفش هات واحد هو اللي يعمل لك موضوع التسويق او يعمل لك اعلانات عشان فعلا البيزنس بتاعك يبدأ يكبر. من النصائح المهمة جدا، لازم تكون اخترت فعلا مجال بتحبه انت ما بتزهقش منه، ولازم تعرف ان انت بتعمل بيزنس عمره ما هيكبر ما بين يوم وليلة وما تزهقش بعد اسبوع 2 شهر شهرين. افضل مكمل في الخطوات اللي انا قلت لك عليها. واكتر نصيحة بيقولها الاغنياء، اقرا كل يوم، لازم تقرا كل يوم في مجالك عشان فعلا تطور نفسك. واوعى تسمع للشيطان اللي يقول لك انا خايف اتعب على الفاضي وانا خايف ان انا ما اقدرش ان انا اقدم الخدمات. لازم تعرف ان الظروف الحياه صعبه، ولو انت منتظر ان الحياه فعلا تتحسن عشان تعمل كل اللي نفسك فيه، للاسف هتفضل منتظر كتير. ولازم فعلا تبدا دلوقتي، وان شاء الله باذن الله هتقدر تحقق الارقام اللي انت عايزها، $100 200 300 1000. بس هي الفكره، ابدا اتعلم مهاره، استخدم المهاره دي في البيزنس بتاعك. بعد كده كبر البيزنس ده. خطوات بسيطة جدا لكن محتاجة منك التزام. ولو قريت كتاب اتوميك هابتس هتعرف ان الالتزام يعتبر اكتر من 90% من نجاحك في اي مجال. من الحاجات المهمة جدا جدا بعد ما تتعلم مهارة، اوعى تبخل بالمعلومات اللي انت عرفتها دي على اي حد. يعني اي حد محتاج مساعدة حاول تساعده. صفحة الفيسبوك لو ناس سألوك قول لهم على الاجابات الصحيحة. لو ناس سألتك انت اتعلمت الكلام ده في وقت قصير ليه، ممكن تشرح لهم انت عملت ده ازاي. صدقني ساعد الناس على قد ما تقدر، وهتلاقي ان ربنا هيساعدك وهيفتح عليك من جميع الجوانب. اتمنى الاستفادة للجميع. لو عايز تتعلم مهارة صناعة المحتوى بالكامل، شوف كورس يوتيوبيات موجود على القناة، هيكون الرابط موجود في صندوق الوصف. شكرا لكم، كان معاكم احمد ممدوح. السلام عليكم.